دعوة مغربية رسمية إلى الجزائر الحبيبة، اللي هما خوتنا وحبابنا الجزائريين. يا ربي يكون هذا الشيء هذا vrai ويفتحوا البيبان ما بين المغرب والجزائر. يا عمري مسكين، دارها وراه يجي يدلق. تعجبوني كي تولوا تدلقوا كي من هكا وتشكموا وطيحوا. حنان حنا من وين كنا احباب واشقاء، حنا jamais نكونوا احباب مع الكلاب. سمعتني يا شباب؟ هذا الارض هذه اللي راكم تحوسوا عليها تتحل، هذه ارض الرجال اللي ماتوا، اللي راكم تضلوا تعايروا فيهم وديروا les filtres تاع الجماجم. نسيتوهم؟ ça y est دروك اكتيفيتو mode حنانه، وليتو تطلبوا في السماح، تدعي في ربي وكاع. انت دعوتك من ال plafond ما تفوتش، هذه من هذيك ال chambre اللي درت فيها فيديو ما تفوتش. غير كونك هاني، حتى غدوه الدولة الجزائرية وتقبل السماح تاعكم، الشعب ما يحلش الحدود هذه، غير كونك هاني. وزايد قال لهم خوتي في الفيديو، ما بغيتش نكملها parce que طويل، قال لهم ماذا بيا تحل الحدود نجي الجزائر ندير projet تاعي. ياك الجزائر راك حاسبها المروك اللي يجي يدير فيها projet؟ راك غلط عينيا، يقعد في يقول لك راك غايب. خلي البيبان مبلعين، parce que هذه قلتها لك ونعاودها لك، ارض الرجال اللي ماتوا عليها اللي راكم تضلوا تعايروا فيهم، وحنا كشعب جزائري jamais نديروا يدينا في يد الكلاب. سمعتني يا الشباب؟